السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنعمل القشطوطة. طبعا سمعتوا عنها، واللي ما سمعش عنها اقول له بتتعمل ازاي. هنعملها النهاردة مع بعض، تعمل بكذا طريقة وبكذا شكل. تعالوا نعملها مع بعض. هنجيب كوبايتين دقيق. احنا هنعمل الكيكة العادية بس مش بالظبط بقى. هنقلل الدقيق بس. دول كوبايتين دقيق على 4 بيضات، على نص كوباية سمنة، على كوباية سكر، واحدة فانيليا، واحدة بيكنج باودر. وندهن الصينية ونرش عليها شوية دقيق ونحط الخليط. وانا بصور انا سايبة التصوير شغال شوية لان الكاميرا بقت تقلب اللون، مانيش عارفة بقت تقلب اللون ليه، بقت مستغربة عليه. حطيتها في الفرن تقريبا نص ساعة، بقت بالشكل الجميل ده. وبعدين حطيت عليها لبن. تحط عليها كوباية لبن فيها معلقة سكر، واللي بيحب الحاجة مسكرة يزود السكر في اللبن. لازم تسقيها كوباية لبن، تاخد كمية لبن كويسة. وتعملي رز بلبن. القشطوطة عبارة عن كيكة هشة مع رز بلبن. تعالوا نعمل الرز بلبن عما الكيكة تبرد. انا حطيت الكام بلحة دول في الرز بلبن. الرز بلبن عبارة عن كوبايتين مية ونص كوباية رز، وحطيتهم على النار يغلوا. بعدين غطيت الحلة وسبت الحلة فالرز سخن والمية سخنة، فالرز شرب المية. ودي الكيكة قطعتها كده. حطيت اللبن طبعا على الرز وسبته شوية، بس ما حطيتش سكر كتير عليه. وحطيت الرز باللبن كده في الاطباق وعليه قطعة من الكيكة. لسه هحط عليها كريمة بالشكل ده، كريمة وفاكهة او مكسرات او فاكهة تانية لو انت عايزة، ممكن مانجا، ممكن اي حاجة انت عايزاها. كان طعمها جميل، جربوها هتعجبكم. الكيكة مع الرز بلبن الاتنين عاملين ميكس جميل. طبعا لما خلصت في مواعين كتير طبعا مستنياني. على فكرة انا غسلت شوية مواعين، مش دول بس المواعين، انا غسلت شوية برضو قبل الكاميرا. اول حاجة بعملها طبعا هي الصينية دي كانت اخده مكان كبير، وكانت مزهقاني ومضايقاني بالمكان الكبير اللي هي اخداه. طول ما انت واقفة في المطبخ صلي على النبي واستغفري وقولي اي دعاء انت حافظاه. انا دايما بعمل كده. ولو حد مزعلك من الادعية اللي تقوليها، يا رب الهيه بنفسه، يا رب اشغله بنفسه والهيه بنفسه عني، وان شاء الله ربنا يستجيب لك وينصرك على اي حد يضايقك. مفيش حد فينا مفيش حد مضايقه، كلنا لنا الناس الحقودين اللي في حياتنا. من في ناس حقودة تتفرج على الفيديوهات بتاعتي دي مخصوص عشان تشوف انا بعمل ايه وتتلصص عليا، بس انا عادي ولا يهمني، يتفرجوا ولا يشوفوا اللي هم عايزينه عادي، مش فاكراهم. عملت اللايك واشتركت في القناة، ما تنسيش اللايك والاشتراك والتعليقات الحلوة اللي انتوا دايما بتبعتوها لي، والله بتبسط بها خالص. ولما بتأخر شوية في الفيديوهات بتبعتولي تقولي لي انت اتأخرت ليه، والكلام الحلو ده بيبسطنا خالص. متحرمش منكم من كلامكم الحلو، يا رب يخليكم دايما نعمة في حياتي، ونسيبنا بقى من الحاقدين والناس الوحشة، خلينا دايما احنا مع بعض. مع ألف سلام.